بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم هنعمل برجر في البيت بدون مواد حافظة، بدون اضافات مش عارفين هي ايه. هنعمل كل حاجة في البيت بطريقة صحية، لان دي القناة بتعتني بالاكل الصحي والمعلومات الغذائية. عندي هنا صدور دجاج، عندي فلفل احمر، توم، بصل. هنفرم كل ده في الماكينة اللي عندنا، اي نوع من المكائن. وعندي ليا ممكن زيت زيتون، ممكن زبدة او سمنة. طبعا هبدأ بإضافة، بعد ما فرمتها هبدأ بإضافة البهارات اللي هكتبها لكم في صندوق الوصف. يعني هنتعب شوية، هياخد منك ليلة تعمليها، بس هتريحك ممكن شهور. اعملي كمية كبيرة تكفي وحطها عندك في الفريزر. طبعا ضفت هنا البقسماط. الكمية هتطلعي بعد كده وتحطي في الفرن وتشوي وتقلي وتعملي اللي انت عايزاه. حطيت البيكنج باودر، هينفع للمدارس، هتنفع في العزومات، هينفع في ضيف جاي مفاجئ. عندي هنا الطبعة ديت، او ما كانتش موجودة في اي غطا برطمان او اي غطا عندك. هناخد طبعا هنكون ريحناها في التلاجة شوية عشان تمتزج المقادير مع بعض، خاصة البقسماط يكون مص المية وبقت عندنا عجينة طرية جميلة كده ناعمة. هنبدأ نشكلها مع بعض، وطبعا نكون فرشين الصينية اكياس عشان تكون سهلة بعد كده نطلعها. طبعا بالبلاستيك ده هنحطه عشان ما يلزقش في الطبعة، ونقطع ونغلفها ونحطها في الصينية، وهكذا. ممكن ما نحطش في الصينية حاجة، يعني في صواني انا ما حطيتش فيه، انا اكتفيت بالبلاستيك كارول ده وخلاص. شايفين معايا الشكل جميل ازاي؟ طبعا انا هنا كنت بقلاها على البوتاجاز او نحطها في الآلة دي طلعت احسن واجمل. يعني البوتاجاز ساعات درجة الحرارة بترتفع وممكن بديها لون، لكن دي بتبقى جميلة جدا، حرارتها مظبوطة. ايا كان هيطلع معاكم جميل في النهاية، ويكفي اللي احنا عاملينه في البيت، يكفي اللي احنا مختارين الدجاج، عارفين احنا حاطين في اكلنا ايه، عشان الاطفال نمنع عنهم كل الاكلات الخارجية المدمرة للصحة. كفاية اكل جاهز. طبعا انا هنا بعد ما خلصته هحطه في الطبق وازينه. طبعا اللي كانوا بياكلوه مش عايزين عيش كايزر، كانوا عايزين ياكلوه كده يومها، فانتوا حطوه في خبز، حطوه في اللي انتوا عايزينه، يعني اعملوا بالطريقه اللي انتوا عايزينها. عشان كده ما حطيتوش في الخبز. ده اللي عملناه في الآلة، وده اللي عملته على البوتاجاز. يكادوا يكونوا زي بعض، بس التانية اسهل. يا رب يكون عجبكم الفيديو ده، وانتظرونا في فيديوهات اخرى، وادعموا القناة حتى تكبر وتتطور. وبلاش المشاهدة الصامتة، لأنها بتميت المحتوى الهادف. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.